السلام عليكم بنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير ان شاء الله. ومرحبا بكم في قناتي لا باتيسري دو ميراس كيدا. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا رابط الجرس باش يوصلكم كامل جديد نتاعي. اليوم راح ندير معكم اللاير كيك. فوالا هادو هما المقادير نتاعو. بسم الله. راح نبدا بالكريمه اللي راح نفرسي بها لا طاخت نتاعي. نعطيكم المقادير نتاعها، وقبل ما نبدا نعطيكم المقادير نتاعها. هنايا ديجا وجدت من قبل لا جينواز نتاعي، وراح نخليكم رابط الوصفه في صندوق الوصف. وجدتها كما نقولوا لافي هكا باش يجيوني لي زيتاب ساهلين. نحطها دو كوتي. ودوكا راح نبدا لكم مع المقادير الكريمه. واش عندنا؟ راح ندير غاناش مونتي. واش عندنا فيها؟ عندي هنايا درت 250 غرام نتاع كريمه طازجه مع 400 غرام شوكولا سوداء. انا راح نستعمل شوكولا سوداء، نتوما تقدروا اي نوع من الشوكولا حابين تستعملوه. دوك انا راح نبدا مع لا غاناش، نبدا نبريباريها هي الاولى باش نحطها تبرد لي دو كوتي. دوك هنا راح نسخن لا غاناش، عفوا الكريمه الطازجه. وانتم تقدروا تستعملوا اي كريمه متوفره عندكم في الدار. دكا بعد ما سخنت كريمه الطازجه راح نحط الشوكولا، نحيها من فوق، دائما نحيها من فوق النار ونحطوا الشوكولا هكا باش نضمنوا الشوكولا هذيك ما تفسدناش، ما تطلقش الكران تاعها. دوكا راح نحطها هكا ونغطي لا كاسرول باش هذيك لا فابور تولي عليها وتذوب لنا الشوكولا نتاعنا كامله. دوكا نخليها دو كوتي. بعد كي تذوب لي هذيك الشوكولا راح نخلط هاد المكونات مع بعض ونحطهم يبردوا في الثلاجه. راح نطلع الكريمه اللي راح نغلفوا بها الكيكه من برا. واش راح نوتيليزي كون كريم؟ راح ندير كريمه شونتيي. عندي هنايا درت كاس شونتيي معمر مع كاس ماء يكون بارد. راح نزيد نضيف لها 50 غرام نتاع كريمه طازجه. دركا راح نبدا نطلع كريمه شونتيي هي الاولى، نطلعهم مليح. قلنا حطيت كاس شونتيي مع كاس ماء يكون بارد، ودو بريفيرونس ثاني لو بول نتاعكم نتاع البيتران ولا البول اللي راح نطلعوا فيه لا شونتيي نتاعكم دو بريفيرونس دخلوها للثلاجه من قبل يبرد لكم مليح وسا طلعوا لا شونتيي تاعكم. دركا الشونتيي كريمه الشونتيي طلعت بيان. عطيوها الوقت نتاعها كامل. فوالا عفوا بالباتر راح تاخذ لكم شويه الوقت ما تماينوش. فوالا لا كريم عفوا كريمه الشونتيي طلعت مليح. دركا راح نزيد نضيف لها الكريمه الطازجه تكون تاني بارده مليح. قلنا 50 غرام
ونرجعهم يتباطيو. بعد ما طلعناهم مع بعض شوفوا لا تكستور نتاعها جات قشديه، جات اونجيري هكا رايحه اونجيري فرomage. وزدت لها ملعقه صغيره نتاع سكر غلاس باش ما تجينيش ندايره، باش ما تجينيش كما نقولوا ناقصه سكر. فوالا. وهاد الكريمه بالطبع راح نقسطها باسكو راح ندير دو كولور، راح ندير في البلون وشويه في البلون كاسي، راح نديرها ديغرادي. دي بريفيرونس نتوما ديريكتومون ديروها حطوها في لابوش ادوي. راح نخلي شويه كميه كبيره من البيضه، ولا كولور الاخرى راح نكولوريها. راح نحط لها شويه عطر الكراميل. نتوما ما تكتروش لي باتارون هادو باسكو راح يودروكم لو غو نتاع الكريمه نتاعكم. وراح نزيدها شويه كولون مارون باسكو رايحه كي تتخفق هذيك لا كولور راح تروح لي. ونرجعهم للبيتران يتخفقوا لي. راح ننزل هذيك الكريمه باش يتخلطوا لي كامل مع بعض مليح. الكريمه بعد ما طلعتها راح نجيب بوش جوتاب ونفرغها فيها ديريكتومون. ديك راح نوليو لاغاناش نحركوها. شوفوا كيفاه دابت الشوكولا. ميم كون مدوب الكمش سور ان بان ماري بركو دوبوها، مش شارجوها فوق النار باسكو هكيك سينو الشوكولا نتاعكم راح تفسد وهداك الزيت اللي فيها راح يخرج. ها هي لاغاناش بعد ما خلطت الشوكولا مليح مع لا كريم فريش. فوالا جات بريونط. دوكا راح نفرغها في الريسيبيون هذا ونحطها في الفريغو تبرد لي. وراح نغطيها بالبابي فيل باش ما ديرليش هذيك لاكروت اللي من الفوق. كما قلنا نجيبو البابي فيل ونحطها في الفريغو تبرد ومن بعد نمونطيو الكيكه نتاعنا.
هذاك البابي فيلم لصقوه معاها باش ما يدخلناش الهواء، ما يديرناش هذيك لاكروت. هكا ونحطها في الفريغو. بعد ما بردت لي لا غاناش راح نحطها في البيتران. فوالا نفرغ الكمية كاملة. دوك نعطيها الوقت الكافي باش تطلع لي هذيك الكريمه. فوالا بعد ما طلعت الكريمه هاي ليك. ودوك نبداو في المونتاج نتاع الكيكه. نبداو في المونتاج نتاع الكيكه. بسم الله. فوالا قطعتها هكا على عده طبقات. دوك نبداو في المونتاج نتاع الكيكه. راح نشربوها مليح باش ما يجيش هذاك لو بسكوي ناشف. وهنايا راح نحكم شونتيي هذه البيضه. طلعتهم هنايا راح نحطها في لي بونتور باش هذيك الكريمه ما تخرجليش كي ندير لو ليساج اللي يجي على برا. راح نحط كميه من الكاناش مونتي. نحاول نوزعها. ودوك راح نحط لي فروي قلت لكم تاع العلب. ايفيتيت البنان باسكو البنان يكحال. وهنايا راح نزيد نحط طبقه خلاف. عفوا نحط هذه نضغط عليها باش تجي مستوى واحد. نزيد نفس الطريقه نشرب البسكوي مليح. حتى نكمل لو غاتو كامل. نزيد نحكم هذيك الكريمه ونديرها في لي بوردور باش ما تخرجليش لا كريم. وهنا راح ندير طبقه كراميل. نتوما تحبوا ديروا مكسرات كيما تحبوا ديروا لي كومبوت كيما تحبوا، ولا لي زيكلا دو كراميل. نقصت هنا شويه جاتني بزاف.
وهنايا راح نحط دي بيبيت دو شوكولا. ونزيد تبقى خلاف نتاع البسكوي. دائما كل ما نحط تبقى نعاود نضغط عليها مليح، نزيد نشربها. دو بريفيرونس لا جينواز نتاعكم ولا اي نوع من الكيك دائما ديروه من قبل، توجدوه من قبل باش يسهل عليكم المونتاج نتاعو. ونزيد نحط كميه من الكعناش. دوكا البنات راح نحط الكيكه تبرد في الفريغو تحكم شويه روحها باش نقدر ندير لها لا فينيسيون هذيك الاولى. دوكا راح نغلف الكيكه بالكريمه اللي خليت بكري. نجيب سباتولا كود ونغلفها. ندير لي بوردور، ندير هذه لاكوش الاولى ونحطها تبرد لي. دوك درت لها التغليفه الاولى لاكوش الاولى نحطها تبرد ومن بعد نزيد نكملها لاكوش فينال هكا بوغ ايفيتي هذوك هذاك الفتفوت الصغير باش ما يجيش يبان فيها. درك بعد ما بردت لا طاحت مليح حكمت روحها راح نجيب هذه لا كريم كراميل وزدت لونتها شويه بالبني. دوكا راح نديروا لها الليساج فينال كما قلت لكم راح نديرها ديغرادي. دوك نحكم نعمر هكا نزيد ونزيد لي بقات لي بيضه ما بقاتليش كميه كبيره بزاف. فوالا راح نلمها في لابوشادوي عفوا في لابوش اللي كنت عمرتها. نكمل بنفس الطريقة
ونزيدو نكملو الكيكه كامله بنفس الطريقه. نجيب هذا الاداه باش نليسي لو كيك تاعي. نروح غير بشويه معاه. فوالا بعد ما ليسيتها دوك راح نحطها في الفريغو. ما كفاتنيش لا كريم البيضاء هذيك، زدت عاود كملت غلفتها كامل كيف كيف. ميم امي عجبتها لا كولور بلون كاسي. من بعد ندخل هذوك الفريغو تبرد لي، من بعد نزيد نكملها هادو اللي جاو فارغين هكا، نزيد نعاود نعمرها. ومن بعد كي تبرد لي راح نوريكم كيف راح نديكوريها. درت لها تم مولد النبوي الشريف. جوست تبرد وتحكم روحها ونكمل لها هذوك لي فيسيون نعمرهم، نوري لكم لا ديكوراسيون اللي وجدتها. وفي الاخير هذه هي الكيكه اللي وجدتها، درت لها ديكور خفيف. نعتذر بزاف انه المقطع نتاع الديكور راح لي، وان شاء الله عن قريب راح نعاود لكم كيفاش ديكوراسيون سبيسيال لاير كيك اللي قلت هادوك وكل شيء. هنا درت لها ديكور سبيسيال مولد النبوي الشريف، وان شاء الله تكونوا استفدتوا من بعد التقنيات اللي استعملت لهم فيها هنايا. وكما قلت لكم هذه هي لا ديكوراسيون اللي درتها، وشوفوا من الداخل كيف جاو الطبقات. ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنساوش ديروا اشتراك وتفعلوا علامه الجرس باش يوصلكم كامل جديد نتاعي. والسلام.